السينوجه، هاك الصوارد وما تنوضيهاش، هاك الصوارد وما تنوضيهاش. امامه امامه امامه، واش كاين؟ واش كاين؟ شوفي شوفي، هاني ويسرق لك في الصوارد. يا واحد الخنزير، ارواح هنا. يا يا التمارين تاع كامل هذه الصفحة اللي ما يديرهمش غدوة عنده نقص 10 نقاط وتقرير ومجلس تأديبي ويزعك من المدرسة. بلا ما تقلقوا رواحكم، التمرين راني حطيته لكم في la page تاعي officielle، كامل تعرفوها. ديروا كامل abonner وروحوا بارطاجيو الفيديو الاخر باه نزيد لكم النقاط، وال commentaire اللي يجيب les j'aime بزاف عنده 20 في الفرض. او انت لا ما تصليش، انا هاني عايشك. او والله في خلقي شت الاذان اذن ونوض صليت في الجامع. لا، كل ما نجي نصلي ندير لك فيديو ونوريك تشوفي باه تامني بلي راني نصلي ولا كيفاه؟ حتى تصور لي فيديو وانت تصلي في مكة وما نملكش تلمو حياتك اكل كذب. هاي كيف راح نديرو مع جدة هذه دوك؟ تصلي له ما تصليش له، كيف ندير معاك؟ كنت كنصلي قلت لي تكذب، نحلف لك انا دوك على المصحف ولا كيفاه؟ وش من صلاة تصلي برك؟ انا الصلاة هذه اللي ما تصليهاش في وقتها ما هي صلاة. الفجر هذا اللي تنوض تصلي عاد 9 تاع الصباح والله ما هي صلاة، هذا ماهوش مقبول. هاو سينوج الله يبارك صغير والله غير ينوض يصلي الفجر ويتوضا ويدعي وبربي ان شاء الله صلاته مقبولة. يا ماما، انا والله غير نصلي قبل ما يأذن نكون في الجامع. ها غير اسكت انت، غير اسكت بركة ما تزيد عليها. كيف يزيد عليها هذا؟ قال لك كان يصلي تقول له زيد عليها، سما المؤمن في دارنا ولا يزيد عليها. ارواح نحي لك قلبك، ارواح. وهاني يا وهاني. هاني جيت ابي، هاني جيت، خير برك. هاك راه شري زوج باكيطات خبز وشكاره حليب وما تجيبليش البقرات. ها. شنو هذا؟ وشنو يا ابوي، اني لابس تريكو مقلب ولا؟ هو شنو التحفيف هذا اللي راك محفف؟ وشنو القازع هذا؟ لا ابوي قزع هذا، هي تحفيفه جديدة برك، نحي منها بال zéro وتخليه من الفوق كيما راه. تحفيفه جديدة، déjà شعرك من وقتها وهو رطب. درت بروتين ابوي، هذا البروتين يديرو في الشعر باه يولي رطب. هذه مليحة هذه، واللي تدير les produits في شعرك كي نسى لا همك شعرها رطب، اختك يدير في les produits باه يرطب شعرها. اي normal برك ابوي، لا راك تكبر فيها هكذا، هذا هو الوقت. ما كانش normal في الدار هذه، شعرك رطب خليه، ما عجبكش نحيه، لازمك تكون راجل وانت ماكش راجل. نهار الجمعة جايين يخطبوا اختك ما نوري لهمش اختك، نوري لهم انت باه يديوك عليا. يلا غير ربي يهديك ابوي، وش الهضرة هذه؟ اذهب عليا الله يهديك، قازع هذا. بابا بابا، شوف هذه، شوف. يا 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 حسرة اونطرينيت يومين جاي طايح خشين علينا، روح بعدني ليه روح. يا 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 يا، واحد ما يغلبني انا. والله واحد ما يغلبك، هاو هاني قدامك نعتنا ترى. ايه شوف يا بابا، شوف. يا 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 يا. هاي الدهماني طارش للراسه. او باش نطارشها باش هات كاش حاجة. هاي في الاخير رانا في قسم ولا في كوري، واش راكم تهضروا؟ انا سقسيتو برك يا استاذه. لا تسقسي فيه هو، سقسيني انا. يا استاذه باه راكي حابة نطارشك بالمدور ولا بالمبارات؟ كيفاه كيفاه؟ ما ذاك البغل راك من نيتك قلت لها دهماني هز حوايجك وبر عليا. تعرفي غير الدهماني في القسم هذا هو ما تخرجيهش كان راح يطارشك بالطاوله. وليت رخيص انت. هاو انت التفاح هذاك اللي راه في الفريجيدير شكون جابو؟ جابوا الراجل تاع الدار الله يبارك السي الهاني. او ولا راجل الله يبارك. ها وقيلا نزوجوها. ها ما تزيديش تعاودي الهضرة هذه. نعطيها بتزعريتها. وكي تزوجيه باه يعيشها، يعيشها بالتفاحه. حسرة البركة في القليل يا سيدي، الخبز والبصله وهي ثرية. احترمي نفسك شوي، البصله راهي غالية. لا ابي ولا تزوجت وش فيها؟ باغي تزوجها. اي باينة هذه. شريت كيلو تفاح حاب تتزوجها. يا كنت تحكي لي يا بي انت بكري تزوجت بما ب 500,000. هذيك ال 500,000 تاع بكري، ال 500,000 تاع دوك تشري الفرده تاع تقشير. معليش خالي ما نزوج ما والو. زيد جيب لنا كيلو لحم وبالك نخمو نزوجوك. منين نجيب لك ابوي انا اللحم ما عنديش. كون مرتك تتوحم على اللحم كيفاه دير معاها؟ نحي كيلو لحم من فخذي ونعطيه لها، المهم ما نخليها تسخف على حتى حاجة. يا عمري على وليدي الهاني وش حنين. رخيص هذا. الو. من نهار تمشي والله ما على بالي بيك، انا غالي من نهار جبتك الدار يا ما لطيف تقضينا، الربح ما ما طلعش تشرينا، وجهي. ما وجهك تطلعينا، كانت ما تقول بارود. تسقسينا. من نهار اذهب دخلت الله الدار هذيك هذه الربح الربح ان شاء ما الله. طلعش عليا. وجهك وجه يا شر لطيف من يا نهار دخلت لطيف. الدار هذه المرة يا تجيب لطيف. معاها خير، بسم انت الله جبتي الرحمن معاك الرحيم. شرك ان شاء الله.